مرحبا شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ ان شاء الله بخير. اليوم عندنا هذا المنتج 4 في 1، هذا يحتوي على رندازول وفيوراليتيدين. هذا مضاد حيوي واسع الطيف، يعني لطيور الحمام، يقضي على السالمونيلا والترايكوموناس، يعني السالمونيلا التيفو والترايكوموناس الفطريات، وكذلك يقضي على الكوكسيديا الضرق الدموي. هذا العلاج تنطي الحمام حباية كل 12 ساعة. الحبوب مالته هاي تصير هيجي، وإذا للطيور الصغيرة لا، تنطي حباية على 50 مل، يعني 50 مل من الماء، تحلها حباية الوحدة بال50 مل. ولازم لا تنطي الطير أكل قبل 4 ساعات، يعني تنطي العلاج بدون أكل. والله يحفظكم إن شاء الله.